التفاهم غير المشروعة الموقعة من حكومة السراج التي تحتضن عصابات الإرهاب المهلكة للحرث والنسل. ويؤكد تحالف الأحزاب المصرية أن هذه الخطوة غير المحسوبة تمثل انتهاكا للمقررات الشرعية الدولية وقرارات مجلس الأمن حول ليبيا، ويعد خرقا للمادة الثامنة لاتفاق الصخيرات التي لم تخول للسراج صلاحية توقيع الاتفاقيات بشكل منفرد، وخولت في ذلك المجلس الرئاسي الليبي مجتمعا، واشترطت مصادقة مجلس النواب الشرعي على الاتفاقيات التي يبرمها المجلس الرئاسي الليبي. ويحذر المجلس الرئاسي لتحالف الأحزاب المصرية من عواقب التدخل العسكري التركي في ليبيا وما يمثله من تهديد للأمن القومي المصري والعربي وتأثيراته السلبية على استقرار منطقة البحر الأبيض المتوسط، ويحول ليبيا إلى بحر من الدماء. ويؤكد المجلس الرئاسي لتحالف الأحزاب المصرية أن السعي الاستعماري التركي لزعزعة استقرار المنطقة متسلحا بمطامع الإرث العثماني ودعم الجماعات المتطرفة الإرهابية لتحقيق هذه المطامع، وعلى رأسها تنظيم الإخوان الإرهابي، قد ساهم في تأجيج الصراعات في منطقتنا العربية، مما يتطلب من المجتمع الدولي الاطلاع بمسؤولياته بشكل عاجل في التصدي لهذا التطور المنذر بالتصعيد الإقليمي وآثاره على جهود التوصل لتسوية شاملة وقابلة للتنفيذ تقوم على معالجة كافة جوانب الأزمة الليبية من خلال المسار الأممي. ويؤكد تحالف الأحزاب المصرية في هذا الخصوص على وقوف كل المصريين على قلب رجل واحد داعما للسيد الرئيس عبد الفتاح السيسي في كافة الإجراءات التي يراها لازمة لمواجهة هذا الموقف. ويؤكد تحالف الأحزاب المصرية على أن مصر ستبقى وتظل دولة صلبة بشعبها ورئيسها وقواتها المسلحة وشرطتها الباسلة، لذا نعلن اصطفافنا خلف أي قرار يتخذه السيد الرئيس عبد الفتاح السيسي رئيس الجمهورية بما يحمي مصالح مصر وعمقها الاستراتيجي. حفظ مصر وشعبها من كل سوء، حفظ الله مصر وشعبها من كل سوء. تحيا مصر، تحيا مصر، تحيا مصر.